النهارده علشان نحسن اللياقة البدنية بتاعتنا، وفي نفس الوقت كمان نحسن النفس، ما نحسش ان احنا عندنا خمول او تعب بعد ما احنا نقعد مثلا نعمل تمرين او نعمل اي مجهود، بنحس ان احنا تعبانين. عشان نحسن اللياقة البدنية بتاعتنا هنعمل التمرين ده. هذا التمرين مشاهدينا اسمه swings. انا بنصح الست انه تشتري kettlebell، موجودة بكل المحلات الرياضية، وطبعا ما لازم تكون كثير ثقيلة، نقدر نبلش بوزن خفيف. ومثل ما شايفين هيدا تمرين سريع اللي هو تمرين ال cardio مثل ما بيقولوا، بيعلي دقات القلب، وبهالطريقه هيدي تتحسن ال fitness او اللياقة تبعيتنا. مثل ما شايفين رانيا ما عم ترفع ايدها كثير لفوق راسها، بس لقدام لعند الكتف بكفي، وعم تحمل ال kettlebell من ايد لايد، وعم بتحرك اجريها مثل ما شايفين، وايديها ومعدتها وكل جسمها. وكل ما حركنا عضلات بالجسم كل ما عليت دقات القلب، وكل ما صار عنا لياقه شاملة. فعلا مظبوط. انا حتى كمان حسيت وانا already بعمل التمرين وانا بنزل تحت، فانا كمان بركز على عضلات رجلين اللي قدام واللي ورا، فهو فعلا تمرين مميز جدا لكل سيده ان هي تعمله، تحصل على جسم رشيق جدا.